واش اخباركم بان الزوجة بالمساعده الشقيق ديالها ارتكبت ابشع جريمة في مدينة مارتيل، اللي هي قتلات الزوج ديالها ودفناته في الدار ديالها، ومشات باش انها تضلل العدالة لبرنامج مختفون على اساس انها كتقلب على الزوج ديالها اللي مشى عليها. وهاد الجريمة البشعة راها وقعات في 2012، لكن بذكاء العناصر ديال المديرية العامة للامن الوطني كيستطيعوا انهم يفكوا لغز ديال هاد الجريمة هذه البشعة. من بعد 11 عام ديال البحث في هاد القضية، واخيرا كتقدم للعدالة. 2012 انا سكنت هنايا، سمعت هادشي دار في المختفون ما بقاش كيبان، ما شفنا منه والو، فهمتي. اما ولدها كنعرفو، كان كيسباغ وعنده هوندا، شحال دوز معنا هنايا، ولكن هذا شي 6 سنين ولا 7 سنين اللي خرج، شي كيقول في الجزائر، شي كيقول في ليبيا، الله اعلم، ما قدرناش نعرفوا هادشي هذا.